كابتن احسان، شنو شعورك من اكلتوا خرا وما اكلتوا منسف هاي المرة؟ والله شو اقول لك، واحنا جبنا حياتنا ماكلين خرا، يعني ماكلين خرا وتبن من العراقيين من زمن صدام لحد هسه، كفيلك الله. صدام قبل كان صاحبنا وهاي، وحاليا حتى بالاردن اكو بهم يعبدونه، يعني حتى مسوي له صورة وتمثال يعبدون بيه، عبالك هو ربهم. انا وياهم هم اعبد مرات. بس شنو ذاك اليوم، انا اقول لك من فزنا على العراق، طاحظنا بالمنشورات، سووا بينا فلك، سوينا مضحك لأمة محمد كيفيك الله. يعني انت تترجم من فريق اسمه حارسة يزيد بن معاوية تريد يفوز ياخذ نهائي، وين لقيت التاريخ الاوائل؟ احنا صعدنا بفليساتنا وخلصنا، من خلصنا ذول القطريين جابوا لهم حكم عادل من هذا الزي عمص، طاح بينا وحط بينا ثلاثة، سوالنا جزاءات وفوق الساعة جزاء، عبالك فيلم هندي. انا صارت بصدمة، هذاك طقته سكتة قلبية، شو تسوي؟ ماكو طريقة يحسود كيف العباس طاحت فوق روسنا. زين لكم نية بعد تندقون بالعراق؟ يابا وين عندنا نية بعد ندق بالعراق؟ احنا نحيلهم طيحوا حظنا، وين احنا؟ احنا ناس قاضين هناك المنسف زفر، هم ولا كيف ياك الله كظونا غسلونا غسيل، لا بالملعب ولا هاي. نعم والله على الحكم فوزنا، يوم الحكم راس الشارع ما نوصل كيف ياك الله. سلام فرمندي.